عم يسوق بده يقبض مارونا. بدنا ناكل لحمه على الصورة. شهر رمضان الفضيل نسوي على المشروع هذا، مشروع الخبز مشان على الشعب. نحن تجمع مدينة سلقين أحرار الشام حرش تحديد الشعب مشان رطل خبز ب50 ليرة سورية تقوية للشعب، ونحن عارفين الشعب انه الحمد لله سبحانه وتعالى انه الشعب لا حسب يعني ولا قوة الحمد لله. ونحن تقوية بشهر الفضيل شهر رمضان. عليك 50 50. شوف هاي عم صورك، بصورك هلا ها؟ بدخل الحجي. ها؟ ايوه سيك شوي هون. خبز يا شباب، خبز خبز.